مساء الخير، مساء الشعر. سأحيل قصة حيدر لقصيدة حتى تزين حفلنا الألحان. قصيدتي بعنوان تبا للمستحيل. شاهدت ظل المستحيل ورائي يمشي يريد بغيهب إلقائي، ويقول لي إن الدروب جميعها سدت وما من معبر للماء، ويقول حظي عاثر ومضيع لا فرصة بالفوز للغرباء، لكنني بعزيمتي ماض إلى حلمي أنال المجد في العلياء. فالمستحيل حروفه وهم، ولا يستطيع وهم خاسر إقصائي. لا، لن أكون مقيدا في حفرة، لا لن أكرر جاهدا أخطائي. لا، لن أضيع بعتمة مجهولة، سأنير كل الكون من أضوائي. سأغير التاريخ رغم بساطتي، وأعيد رسم ملامح الأشياء. لا تعجبوا، إن العناد سجيتي، يسري الجنون بأحرفي ودمائي. أنا عاشق متمرد متفرد، ويحار كل الناس في أسمائي. أنا عاشق متمرد متفرد، ويحار كل الناس في أسمائي. أسقي صحاري العمر من بحر الغرام، فأحرفي تعبت من الصحراء. والقلب يرقب غيمة الحب التي غابت دهورا عن رحاب سمائي. ذي قصتي يا سادتي بقصيدة جاءت بشعر صادق تلقائي. زهر أنا، زهر أنا، عطري حروف قصائدي. والقلب مني عابق بوفائي. كفء أنا للمجد أبقى شامخا، ويظل ظل المستحيل ورائي، ويظل ظل المستحيل ورائي.